السلام عليكم ورحمة الله. أهلا بكم حبايبي مرة تانية في فيديو جديد في قناة أوزي كروشيه. النهاردة هنعمل حاجة جديدة ما عملتهاش قبل كده على القناة. حبيت ان انا اعملها مع ان الشتاء قرب يخلص يعني، بس انا بحب الموديل جدا اللي معايا ده، وحبيت ان انا انفذه معاكم. للي حابب ينفذه. في ناس بتحب تشتغل شغل الشتاء في الصيف، يعني بتحب تشتغل الايس كابات والشيلان والحاجات دي، بتحب تشتغلها في الصيف، بيكون الوقت قدامها متاح وكبير ان هي تخلص الحاجة براحتها، احسن ما تشتغلها في الشتاء، فبيكون في ضغط عليها. فانا حبيت انفذ معاكم الموديل ده علشان يكون كمان مرجع على القناة لاي حد حابب ينفذه معايا بعد كده. الموديل ده سهل جدا، لذيذ، او يمشي بناتي ويمشي كمان ولادي. اللون تقريبا هو اللي بيحدد هو ولادي او بناتي. انا عملته مقاس تقريبا من سنة ونص لسنتين. طبعا المقاس اللي انتي بتشتغليه انتي اللي بتحدديه بنفسك، انا ما بشتغلش بجدول مقاسات، انا بقيس على البنت او الولد اللي بيكونوا قدامي. طبعا القياس عليهم بيكون سهل جدا. ممكن لو مش موجود الولد او البنت قدامك، ممكن تجيبي لو حواليكي حد مثلا نفس السن او كده ممكن تقيسي عليه. بيكون الموضوع لان هو كمان يعني مش هو فري شوية، يعني مقاسه ممكن يلبس سن اكتر من سن يعني. بياخد شكل الراس شوية لان هو كمان طري وبيمط معاكي، فممكن يلبس اكتر من سن. انا عملته وعملت له الكوره دي، كوره البونبون. ان شاء الله هيكون ليها فيديو لوحدها ان شاء الله، هنزله، هيكون اللينك بتاعه موجود معانا في الديسكريبشن بوكس. اللي مش حابب يركب الكوره دي ممكن يركب كوره فرو عادي، ما فيش مشكله خالص، اللي انت حباه. يعني ممكن كوره من دي بالخيط، لو مش متاح الكوره الفرو. لو متاح كوره فرو ما فيش مشكله، ممكن تركبي كوره فرو عادي، ما فيش اي مشاكل. انا حبيت اوريكم شكله قبل ما ابتدي فيه. انا عملته بخيط اليز ماكسي. الخيط ده كويس جدا، انا اشتغلت فيه اكتر من حاجة قبل كده. بصراحة ريحني جدا جدا، ما فيهوش اي مشاكل. السمك بتاعه يعتبر هو من الخيوط السميكة، يعني فتلته مش رفيعة خالص. بشتغلها بإبرة 5.5 علشان تكون مش ناشفة معايا، الغرزة مش ناشفة، تكون مريحة شوية معايا. دي الإبرة اللي أنا عملتها معاكم قبل كده، هتلاقوا برضو اللينك الفيديو بتاعها موجود في الديسكريبشن بوكس اللي حابب ينفذها. هبدأ معاكم على طول. أنا دايما لما باجي أشتغل من الخيط بحب قوي قوي أجيب الخيط من جوه البكرة، علشان لما اجي اشتغل البكرة ما تتلعبكش معايا. فبحب اهو، يعني مجرد انا اهو انا مديت ايدي طلعت الخيط من جوه، بعد كده لما باجي اشتغل بيتسحب زي ما انتم شايفين كده بمنتهى السهولة. الموديل ده احنا بنبدأه من تحت للناس اللي عندها مشكلة في مقاسات الايس كابات من فوق، اللي هي عندها مشاكل في الدايرة والتزايد بتاع الدايرة. الموديل ده بنبدأه من تحت. بعمل عقدة البداية اهو، وبعد كده بعمل 6 غرز للمقاس اللي انا هشتغله. 6 غرز اهو، وغرزة ارتفاع. طبعا لو هتعمليه لسن اكبر الست غرز دول ممكن يبقوا 8، ولو انت حابه القمر يكون ضيق او صغير اللي هو بيكون حوالين الراس ممكن تعمليهم للمقاس الكبير برضو 6، حسب ما انت حابه العرض بتاع الحرف او القمر بتاع الايس كاب. بعد كده بنشتغل على ال6 غرز دول كلهم حشو اهو. طبعا زي ما احنا متعودين، انا قلت لكم قبل كده ان انا اول غرزه وتاني غرزه دايما بشتغلهم. احنا هنشتغل هنا الحشو في الحلقه الخلفيه. اول غرزه وتاني غرزه دايما بشتغلهم اهو. انا خلصت، وصلت اهو للغرزه السادسه. هاخد غرزه ارتفاع وهلف القطعه معايا. اول غرزه هشتغلها بعد الارتفاع هشتغلها تحت الحلقتين اهو، تمام. هي غرزة حشو عادية جدا تحت الحلقتين. هاجي لبقية الغرز كلها وهشتغلها في الحلقة الخلفية. طبعا احنا اشتغلناها قبل كده مع بعض اهي.
معايا حلقتين على الابره، دايما بشتغل في الحلقه اللي ورا اهي. تمام. طبعا عشان الخيط اصلا سميك والابره معايا كبيره، فالايس كاب ده بالظبط مش هياخد معاكي بالظبط ساعه، لان هو الخيط يعني زي ما بيقولوا كده بيرمي معاكي، بيدي مساحه في الشغل وانتي شغاله، فالايس كاب بيخلص بسرعه جدا، ما بياخدش اي وقت. جينا لاخر غرزه اهي، وهنشتغلها برضو تحت الحلقتين كده. بقى معانا اهو قطعه اهي، اول غرزه واخر غرزه تحت الحلقتين. بقيه الغرز بشتغلها في الحلقه الخلفيه اهو. اخر غرزه تحت الحلقتين، باخد واحده ارتفاع وبلف الشغل وبشتغل تحت الحلقتين. بقيه الغرز في الحلقه الخلفيه اهي. احنا هنفضل نشتغل القطعه دي بالعرض لحد ما نوصل لمحيط دوران الراس. طبعا بنقيس على اي حد قدامنا نفس السن اللي بنعمله الايس كاب. فاحنا هنشتغل قطعة ونقيسها دوران الراس، وعلى الاساس ده هنقفلها ونحدد عليها اللي هيطلع عليها بقية الايس كاب. اهم حاجة المقاس ده طلع مظبوط، بقية الايس كاب هيطلع مظبوط. ووصلت معاكم للطول اللي انتوا شايفينه ده اهو. ببتدي ان انا الفه حوالين الراس من ورا، من ورا لحد القوره كده من قدام. لو لقيته مظبوط هو كمان بيمط معايا، شايفين اهو بقى طوله كده اهو. طبعا انا مش بقيس بالسنتي ولا بعدد السطور، انا بقيس من ورا من عند الراس من ورا لحد الراس من قدام. لو لقيت المنطقه دي قفلت وبقت كويسه وهي مرتاحه، خلاص بكون كده خلصت اهو. طلع معايا القطعه بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. ببتدي ان انا اقفل بمنزلقه وما بعملش اي ارتفاعات بقى خلاص. ببتدي ان انا اقفل. والله يا جماعه انا بعتذر عن اي اصوات طالعه في الخلفيه، بس يعني انا ساكنه جنب المدرسه، فمش لاقيه وقت مناسب ان انا اصور فيه غير كده. او ببتدي ان انا اقفل القطعه دي بمنزلقه بالشكل ده، المها على بعض كده واقفلها اهو. خلاص بقيت عامله زي السورتيت كده معايا، او التوكه اللي هي البندانه بتاعه الروز دي اهي. تمام خلاص. ببتدي ان انا اقفلها عشان تبقى معايا بالشكل ده. احنا ممكن كمان نستعملها زي سورتيت على فكرة، يعني تمام كده، وردة او فيونكة او حاجة ونستعملها بالشكل ده. خلاص انا قلبتها. طبعا في خطوة هنا بتقابلني صعبة شوية، ان انا لازم اعدي الخيط لان انا قلبتها، فعشان ما اشتغلش بالعكس كمان اهو. لازم الخيط يبقى على عدلتي اهو. معلش انا لخبطت لكم الدنيا اهو. كده كده تمام معايا اهو. هبتدي ان انا خلاص انا قفلتها وتمام ومعايا الحلقة اهي. خلاص ببتدي بقى ان انا اخد سلسلة ارتفاع، وزي ما انتوا شايفين انا ساحبة الخيط من جوه البكرة، يعني عمالة بشد قدامكم اهو. البكرة ما بتتحركش من مكانها اهي. خلاص ببتدي بقى ان انا اخد سلسلة ارتفاع اهي، علشان انا هشتغل بعد كده بغرزة النص عمود. ابتدي ان انا قدام كل خط من دول البارز الخط اللي داخل لجوه ده، قدام الخط البارز ده غرزة، وقدام اللي جوه دي غرزة زي ما انتوا شايفين اهو. الخط البارز اهو والخط اللي جوه اهو. هاخد هنا غرزة وهنا غرزة، قدام كل سطر هاخد غرزة نص عمود اهو. بندخل كده، يا رب يكون واضح اهو اهو. تمام. القطعة اللي هي داخلة لجوه دي اهي كمان غرزة نص عمود اهي بالشكل ده اهو. كمان نص عمود هنا كمان اهو. وهبتدي ان انا الف على القطع دي كلها دوران لحد الاخر بغرزة النص عمود، لان بقية الايس كاب كله هنستعمل فيه غرزة النص عمود بس.
هكمل معاكم لحد اخر الدايره دي وهرجع لكم تاني. رجعت لكم قبل ما اخلص عشان بس انا اتفاجئت، فحبيت افاجئكم معايا وانا بصور. لقيت جوزي داخل عليا بالسلحفه دي. حبيت بس اوريكم المفاجاه اللي هو عملها لي. نكمل مع بعض شغل. وصلت معاكم لاخر غرزه. المنظر معايا بقى بالشكل اللي انتوا شايفينه ده اهو. اشتغلت القطعه دي بالعرض وبعدين لفيت عليها كلها بغرزه النص عمود. وصلت اهو لاخر غرزه. طبعا انا لما اقفل مش هكمل شغل عادي، انا هكمل شغل رايح جاي لان انا هشتغل في الغرزه الخلفيه. فحابه الشكل يكون معايا كاني بشتغل قطعه مستطيله او قطعه يعني رايح جاي، مش حابه ان انا اشتغلها دوران. فانا اشتغلت اهو، وصلت لاخر غرزه اهي، غرزه نص عمود اهي. تمام. هقفل في اول عمود. انا ما بقفلش في سلسله الارتفاع، والنص عمود انا بعمل لها ارتفاع سلسله واحده بس. انا مش هقفل في الغرزه نفسها في الارتفاع نفسه، انا هقفل في الغرزه اول غرزه نص عمود انا عملتها اهي. هقفل بمنزلقه وهاخد سلسله واحده ارتفاع، وبدل ما اكمل كده لا انا هلف الشغل كده واشتغل من جوه. بس كمان مش هشتغل تحت الحلقتين، انا هشتغل في الحلقه الخلفيه. اخدت السلسله الارتفاع اهي، وبعدين لفيت الخيط على الابره وهاجي في اول غرزه تقابلني. لا انا هاجي على اهو، هنا في حلقتين اهو، هاجي على الحلقه الخلفيه واشتغل اول غرزه. يبقى انا كده مش بشتغل دوران، انا بشتغل رايح جاي عشان يديني البروز بتاع الغرزه دي. اهو هكمل للاخر في الغرزه في الحلقه الخلفيه، غرزه نص عمود في الحلقه الخلفيه بالشكل ده اهو. ووصلت معاكم لاخر غرزه في السطر الثاني اللي انا شغالاه المفروض من جوه بالشكل ده اهي. طبعا الغرزه اللي انا طالعه فيها بالقفله ما بشتغلش فيها طبعا، عشان دايما مش كل سطر يكون معايا غرزه زياده فتطلع الايس كاب على اوسع. انا بحاول على قد ما اقدر ان انا عدد الغرز بتاعتي يكون ثابت في كل السطور لحد ما ابتدي ان انا اعمل التناقص. ببتدي بقى بعد كده ان العدد يتغير. انا وصلت لاخر غرزه اهي في الحلقه الخلفيه. ببتدي ان انا في اول غرزه نص عمود زي ما انا قلت لكم ما بقفلش في الارتفاع، انا بقفل في اول غرزه بمنزلقه اهو، وما بكملش شغل عادي. انا باخد واحده ارتفاع وبلف الشغل. لازم كلمه يا جماعه بلف الشغل دي تخلوها في دماغكم، انا بلف الشغل علشان اشتغل رايح جاي اهو. وابتدي ان انا اول غرزه تقابلني اهي اشتغل فيها نص عمود اهو. تمام كده اهي. اللي بعديها اهي، وهشتغل كل السطور بالشكل ده لحد ما اوصل بالظبط تقريبا لنص الايس كاب، يعني بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. اوريها لكم اهو. انا اشتغلت لحد المنطقة دي من غير اي تناقص. انا عدهم هنشوفهم معانا كام سطر، 1 2 3 4 5، وابتديت من السطر السادس ان انا اعمل التناقص لان المقاس ده صغير. طبعا لو هنعمل مقاس كبير شوية ممكن نبتدي من السطر السابع او حسب ما احنا شايفين بعينينا الايس وصل لحد فين. فانا هبتدي زي انا هعملها تقريبا نفس المقاس، فانا هعمل 6 سطور، هكمل بالظبط 6 سطور. ولما بعد اهي سطر بارز وسطر داخل لجوه، سطر بارز وسطر داخل لجوه، لان انا بشتغل رايح جاي. فانا بعدهم 1 2 3 4 5 السادس اهو. ببتدي بعد كده اعمل التناقص. هكمل لحد 6 سطور ونرجع نكمل مع بعض مرة تانية. وصلت معاكم لاخر غرزة في السطر السادس اهو. هبتدي ان انا اقفلها في اول عمود اشتغلته في السطر بمنزلقة، وهاخد غرزة ارتفاع وهلف الشغل، وابتدي بقى ان انا اعمل التناقص تاني. هوريكم الاول شكلها وصل لايه. بقى شكلها كده اهي بالشكل ده، بقت كأنها قطعة مربعة معانا. مجرد ما اعمل التناقص هتبتدي ان هي تلم من فوق اهو. انا كده لفيت الشغل. هقفلها معاكم تاني عشان تاخدوا بالكم
اهو دي اخر غرزة انا اشتغلتها. هبتدي ان انا اقفل اهو في اول نص عمود اشتغلته منزلقة، وهاخد سلسلة ارتفاع وهلف الشغل، وابتدي ان انا اشتغل نص عمود تاني في الحلقة الخلفية، بس المرة دي هشتغل نص عمود اتنين بس اهو، غرزتين اتنين، وفي التالتة هبتدي ان انا اعمل التناقص بتاعي اهو. هاخد اهو اوريكم ازاي، مش عارفة انا بعمله بطريقتي بصراحة، فمش عارفة اللي بيعمل تناقص بطريقة تانية طبعا مفيش مشكلة. المهم ان انتي تاخدي غرزتين مع بعض في غرزة واحدة. انا بلف الخيط كده، ببتدي ان انا ادخل في الحلقة الخلفية واسحب الخيط، وبعدين اجي على الغرزة اللي بعدها وادخل تاني واسحب الخيط منها. بقى معايا 4 حلقات على الابرة، ببتدي ان انا اسحب الخيط منهم مرة واحدة كده. بقى معايا غرزة واحدة على الابرة اهي بحلقة واحدة يعني اهي. يعني لما اجي اطلع بعد كده السطر اللي بعده هشتغل عليها غرزة واحدة بس، وابتدي ان انا اكمل غرزتين تانيين اهو كده بالشكل ده. يعني نخلي بالنا واحنا شغالين اهو، وابتدي اجي في التالتة الف الخيط واسحب من الحلقة الخلفية بالشكل ده، بقوا 3، وبعدين ادخله في الغرزة اللي بعدها واخد فتلة كمان، يبقى معايا 4 حلقات بالشكل ده، اسحب منهم الخيط مرة واحدة. وهنمشي بالشكل ده لحد اخر السطر. هنشتغل غرزتين، وفي التالتة والرابعة هنشتغلهم غرزة واحدة مع بعض، وهو ده التناقص بتاعي في السطر ده. كمل لاخر السطر. ووصلت معاكم لاخر غرزة في اول سطر تناقص عملناه اهي. بدأ الايس كاب يلم من فوق بالشكل ده، لان انا قللت عدد الغرز اللي انا طالعه بيها اهو. دي اخر غرزة بعد ما عملت تناقص غرزتين، والتالتة والرابعة عملت فيهم تناقص عملتهم غرزة واحدة. خلاص وصلت لاخر غرزة، بقفل في النص عمود بتاعي اهو، وابتدي اخد سلسلة ارتفاع والف الشغل. المرة دي بقى انا هعمل تناقص غرزة وغرزة، لان انا خلاص كده انا حاسة ان طولها بدأ يبقى كويس معايا. انت برضو حسب احساسك، لو انت حسيتي ان هي لسه قصيرة هتشتغلي نفس العدد فوقيهم وتعملي التناقص سطر وسطر. لو انت حسيتي ان هي كده خلاص مقاسها ظبط معاكي، هتبتدي ان انت تعملي التناقص الاخير اللي انا هوريهولك ده التناقص. يعني انا بعمل تناقص 3 مرات، اول حاجه غرزتين والثالثه والرابعه، وبعد كده ببتدي ان انا اعمل تناقص غرزه والثانيه والثالثه اهو. السطر اللي معانا ده بالشكل ده اهو، انا قفلت اهو واخدت السلسله وابتديت ان انا الف الشغل تاني، وهبتدي ان انا اعمل تناقص بالشكل ده غرزه اهو، واللي بعديها اهي ناخد معاها التالتة بقوا غرزة واحدة ونقفلها. فكده انا بعمل تناقص غرزة، وباخد الغرزتين اللي وراهم على طول غرزة واحدة، غرزة عادية، والتالتة والرابعة والتانية والتالتة غرزتين مع بعض في غرزة واحدة. يعني بعمل غرزة عادية كده اهو، وابتدي ان انا اخد التانية اللي وراها والتالتة في غرزة واحدة. تمام كده، وهنكمل برضو لحد اخر السطر بالنظام ده. وصلت معاكم لاخر غرزة في السطر التاني من التناقص اهو. ابتدي ان انا اقفل في اول غرزة نص عمود تقابلني، هقفل بمنزلقة بالشكل ده. ابتدي ان انا اخد سلسلة ارتفاع وهلف الشغل تاني. هبتدي بقى في السطر ده اخر تناقص هعمله ان انا هلم كل غرزتين مع بعض من غير ما اشتغل اي غرز عادية. يعني كل الغرز اللي انا هشتغلها تناقص، يعني اول غرزة اخدها مع تاني غرزة بالشكل ده واخدهم في غرزة واحدة اهو، واجي على اللي بعدها اللي جنبها اخدهم في غرزة واحدة بالشكل ده اهو. هيبتدي الحرف بتاع الايس كاب يلم معانا خالص، لان المفروض ان انا اقفله بعد كده بغرزة التنظيف اهو. انا طبعا ده من الموديلات السهلة جدا اللي انا اشتغلتها، فحبيت ان انا اوريها لكم ان هي فعلا سهلة. انا اشتغلتها معاكم دلوقتي وانا بصور، ما خدتش مني وقت خالص. الايس كاب كله من اوله لاخره تقريبا ما بيكملش ساعة، خصوصا كمان ان الخيط الاليز ماكسي ده تخين، فبينجز معاكي. مع الابرة الكبيرة كمان بتلاقي نفسك خلصتي بسرعة.
في نفس الوقت انا شايفاه شكله حلو وبسيط. مش شرط ان انت تقعدي تعملي غرز وحاجات صعبة علشان الموديل يطلع حلو معاكي، مجرد ان هي تكون غرزة عادية مع ايديكي، ان هي تبقى متقنة، ان انت تطلعي الغرزة دي شكلها حلو، بتلاقي الدنيا بقى شكلها احسن من غير اي صعوبة، ولا ان انت تعقدي نفسك ان انت تدوري على غرز او تعملي حاجات صعبة. هي مجرد غرزة نص عمود بس انجزت معانا جدا. خلاص اهي وصلت لاخر حاجة، هقفل اهي وبعدين هسحب الخيط. خلاص كده اوريكم شكله، مجرد ان هي اهي فتحة بسيطة جدا اللي باقية، هنبتدي نلمها بإبرة التنظيف. الايس كاب بقى شكله معانا كده الشكل اللي انتوا شايفينه ده. خلاص كده هبتدي ان انا اسحب حتة من الخيط كفاية ان انا بعد كده هقفل بيها الايس ده، مثلا حوالي 20 سنتي تقريبا. خلاص اهو اوريكم البكرة اللي انا اشتغلت منها اتبقى منها قد ايه. بقى تقريبا يعني ممكن نعمل منها ايس كمان لبيبي مثلا حديث الولادة، تكفي على فكرة لو نفس الموديل ده. ممكن بقى بعد كده اهو، لان الخيط ده انا هقول لكم قد ايه كمان. الخيط ده كام متر؟ حوالي 100 متر. هو مش كتير قوي بس مع سمكه بيرمي معاكي. وكمان لو احنا حبينا نعمل من الشلة دي موديل مقاس كبير او رجالي حتى هتكفي، ال100 متر دول هيكفوا. لو حبينا ان احنا نقسمها ونعمل 2 ايس للمقاس الصغير دي هتكفي. الشلة بصراحة بترمي معايا كويس جدا، وده من الخيوط اللي انا بحبها قوي واشتغلت بيها كذا مرة قبل كده. خلاص تمام كده بيكون معايا بعد كده ابرة التنظيف. انا بحب جدا استعمل الابرة المعدن، ما بحبش بصراحة البلاستيك، لان الابرة المعدن ليها سن بتمشي بين الغرز كويس، وما بحبش ان انا اداري الخيوط بابرة بلاستيك او بالابرة الشغل نفسها. بحس ان هي مش متقنة قوي. ابتدي ان انا الضمها بالشكل ده اهي. هي الفتحة بتاعتها بتكون واسعة شوية اهو. خلاص اول حاجة هداري الخيط، حاول ان انا اثبته كويس جدا اللي هو خيط البداية اهو بالشكل ده، امشيه تحت كل الغرز واسحب الابره اهو. خلاص مبقاش باين اي حاجه. اهم حاجه ان انا امشيه مسافه عشان بعد كده ما يفكش مني. تمام. وابتدي ان انا اقلب الايس كده عشان هبتدي ان انا اثبت، اقفل الفتحه اللي موجوده دي من جوه. طبعا لازم المها من جوه اهو. انا شايفاها بصراحه اسهل طريقه ان انا اقفل بيها الايس ده. ابتدي ان انا امشي بين الغرز كده زي ما انتم شايفين اهو كده رايح جاي. طبعا هتلاقوا الصورة بتاعت الايس في اول الفيديو وهو يعني بعد ما اتلبس اهو بالشكل ده اهو. خلاص كده اتلمت. هبتدي بقى ان انا اثبتها. خلاص اهي هبتدي بقى ان انا اثبتها رايح جاي اهو. مفيش اسهل من كده. وابتدي ان انا اعمل العقدة دي اللي هو ان انا ادخل الابرة جوه الخيط كده علشان ما يفكش بعد كده مع الاستعمال. اعملها كذا مرة اهي كده. تمام. خلاص كده اخلي بس الخيط ده لاخر حاجة لحد ما اشوف انا هركب الكورة الفرو او كورة البونبون اللي انا هعملها. هتلاقوا اللينك بتاعها موجود في الديسكريبشن بوكس اللي حابب ينفذها معايا اهو. هبتدي ان انا اقلب الايس بالشكل ده اهو. مش باين اي حاجة، حتى مش باين قوي ان هو ملموم، كأني انا اشتغلت دايرة وكملت عليها، لان انا صغرت الدايرة في الاخر قوي قبل ما اقفلها. بقى شكله معانا بالشكل ده. هبتدي كمان ان انا اجيب اللوجو بتاعي. اللوجو ده بيفرق معايا جدا بصراحة، بيديني شكل حلو قوي للشغل، وبيديني احساس كده او للي هتاخده عموما ان هو كأنها جايباه من محل مش معمول، وفي نفس الوقت هو هاند ميد. ببتدي ان انا اثبته بالشكل ده
اهو بختار مكان مناسب. ولو اللوجو بقى للايس كابات بالذات يعني بيكون صغير بصراحة بيدي شكل شيك قوي، مش لازم يكون كبير قوي وظاهر، مجرد حاجة صغيرة تعرف الناس بيكي. هو اللوجو ده نوع كده من انواع الدعاية لشغلك، وبيدي منظر جمالي كده للايس. اثبته وارجع لكم تاني. ورجعت تاني بعد ما ثبت اللوجو الجلد بتاعي، بقى شكل الايس كاب معانا بالشكل ده. الخطوة اللي جاية بقى هنبتدي ان احنا نثبت الكورة اللي احنا هنعملها اهي، هتبقى بالشكل ده. هنبتدي ان احنا اهو نفس الشكل، هنبتدي ان احنا نثبتها ومفيش باين فيه اي حاجة، مجرد القفلة بس اللي ورا ده، لان احنا بنلف الشغل ونشتغل رايح جاي فبتبان قفلة خفيفة كده من ورا. لكن اهو شكله من قدام مفيهوش اي حاجة، شكله جميل جدا وبسيط، مفيهوش اي صعوبة خالص. هنبتدي ان احنا نثبت الكورة الفرو او كورة البونبون. ورجعت لكم تاني، والخطوة اللي جاية هنركب فيها كورة البونبون اهي. احنا عملناها مع بعض، هتلاقوا لينك الفيديو بتاعها موجود في الديسكريبشن بوكس اللي حابب ينفذها. وممكن اللي مش حابب كورة البونبون ممكن نركب معاها كورة فرو بالشكل ده اهي، يبقى شكلها كده اهي. اللي مش حابب الكورة الفرو ممكن يركب دي، اوريكم بتتركب ازاي اهو. انا بفرد الايس كده، ببتدي ان انا اخد الابرة من جوه. انا بكون لما عملته سبت فتلتين طوال شوية عشان اثبت منهم. ببتدي ان انا اخد اول فتلة في الجنب الاولاني، بسحبها جوه اهو اهو تمام، وبقوم رايحة على الجنب التاني وسحبة الفتلة التانية اهي تمام كده. وابتدي ان انا اقلب الايس كيب من جوه. الفتلتين اللي انا سحبتهم اهم، والفتلة التالتة اللي هي اللي انا قفلت بيها الشغل باخدها معاهم. ببتدي ان انا المها كده واربط ربطة جامدة اهو كده. ابتدي ان انا اربط تاني حوالي 3 مرات بس عشان اتاكد ان هي بقت ثابته اهي. ابتدي بقى طبعا مش هسيب الخيط طويل كده، هقصره بس مش هقصره قوي، نسيب حته كده عشان ما يفكش مننا بعد كده اهو. بقى معانا بالشكل اللي انتوا شايفينه. ابتدي ان انا اقلب الايس كاب اهو، بقى معانا بالشكل ده اهو. ده الايس كاب اللي انا عملته قبل كده، بقى معانا الاتنين بالشكل ده. اتمنى يا رب الفيديو يكون عجبكم. اللي عجبه الفيديو يدوس لايك، واللي ما اشتركش في القناة يدوس على كلمة اشتراك او سبسكرايب الموجودة تحت الفيديو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.